FM، الكلمة ليك. بالنسبة لتفسير الفاتوره، ساعة اول حاجة احنا عملنا كما عملنا petite vidéo ب 13 دقيقة ولا 14 دقيقه، موجودة على ال site web نتاع ستاغ، موجودة زاد على الفيسبوك نتاع ستاغ. هذا الشريط هذايا يفسر معناها الفاتورة معناها بالخطوه بالخطوه. انا متاكد وانه اذا كان المواطنين يتفرجوا في الفيديو هذايا يولوا يفهموا برشا حاجات من الفاتوره. الفاتورة هي شنو اللي فيها؟ فيها ارقام وفيها السعر الكيلو، السعر الوحده، وفيها جمله، وفيها معناها هي مش صعيبة بالنسبة اللي بقينا. فما حاجات، فما des rubriques صعاب شوية باش واحد يفهمهم، كيما ال contribution RTT، المعلوم الاذاعة والتلفزه، كيما ال TVA، وهذوما الكل معناها احنا عوان الاستقبال نتاع الشركة مستعدين باش يفسروا للمواطنين اللي يحبوا يفهموا les rubriques هذوما اللي هما نتاع ال TVA ونتاع. Cap FM، الكلمة ليك.